Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن إذ بل توب دع ذق سل فصر عيد قاد قل كم لكم هب هم وعظ ف فهل لهم يعمل أكرم ادفع اذهب أبتر أكبر ألقت أتمم أمسك اصبر ارقد أحسن يغفر تسمع زلتم قلتم يعظم أقتل يدخلكم نقصص فاصبر طبتم سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.